اخوان، اليوم هذا الثور هايج بشارع 6 بالعلاوي، وهاي العالم كلها واقفة وكلها مهزومة. ايش من هذا الثور؟ معود على الطلب يمه. طبعا انا ماني خايف. وقاطع الشارع 6، قاطع شارع 6 وعلي، وما حد يقدر يوصل. شلون ثور الا بشده باعش كبراته. ها يابا، هياتهم كلهم مهزومون، باعون. اي والله صدق ارجل من عندكم، هذا قاطع الشارع. هذا شلون نتقرب له؟ شلون نتقرب له هذا؟ حركه حركه، لا تخرب، لا تسوي. طب منا. حركه شوي، مالي بالك هاي يجي مع المحل. حبيبي يا غالي. هاي تلفزيون هذا. هي هذا تقربنا عن حبيبي الغالي، قاطع للشارع وعلي، ما حد يقدر يتدنى له. هاي اليوم من كم شهر؟ 4 بالشهر، اليوم الساعة بيش؟ الساعة 9:30 الصبح، 4 بالشهر الساعة 9:30 الصبح. هاي العالم كلها واقفة وقاطع الشارع، والسيارات كلها واقفة، ما حد يقدر يوصل لي. دور نهايتك حصير باكر. باي باي.